سلام الغزالات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيت باش نشارك معكم وصفه طبيعيه 100% اللي غادي تهنيكم من الكحبه، السعال، تبوريشه او الرعشه، وكذلك السيلان الانفي. يعني هذه كلها اعراض اللي الكل كيعاني منها مؤخرا كما كتعرفوا، لان الجو بارد بزاف وكذلك هذا الفيروس يعني الكل كيتعادى. وبالنسبه لهاد الوصفه البنات فهي وصفه كيف ما قلت لكم طبيعيه 100%، ومكوناتها ما غاديش تكلفكم الكثير، ونقدر نقول ما غاديش تكلفكم يعني غتكلفكم 0 درهم، لان مكوناتها كلها موجوده عندنا في البيوت ديالنا. فقط غير حيدي العجز ونوضي صوبيها، لانها سهله حتى في التصاويب ديالها، وغادي تهنيك كذلك من كثرة الأدوية. نبداو في تحضير الوصفة على بركة الله. لهاد الوصفة البنات غادي نحتاجو البصلة اللي تكون متوسطة الحجم، غادي نقشروها، ومن بعد عندك الاختيار يا اما تطحنوها او لا تحكيها. بالنسبه لي انا اختاريت انني نطحنها. المهم غادي نشارك معكم الطريقه كيفاش طحنتها، يعني حتى كتخرج لينا الماء ديالها. هذاك الماء ديالها حنا هو اللي محتاجينه، والحشف اللي غادي يبقى لكم او البقايا اللي غادي تبقى من بعد ما تصفيو البصله ديالكم، ممكن انكم تستعملوهم في حوايج اخرين، او لا ممكن فقط يعني ببساطه انك ترميهم. كيف ما شفتوا معايا قطعت البصله ودرتها في هذا الميكسور، وغادي نطحن كل شيء. كيف ما قلت لكم الطحين غنبقاو نطحنوا حتى تطلق لينا الماء ديالها. كيف ما شفتوا معايا من بعد ما انتهيت من يعني الطحين ديالها، شوفوا كيفاش كتولي، وغادي تشوفوا يعني الماء اللي كيطلع منها من بعد ما غادي نصفيوها. غادي ناخذ واحد الكاس وصفايه، ونبداو كنعصروا في هاد البصله هذه. حنا كنطحنوا وحنا يعني عفوا بغيت نقول يعني حنا كنوضعوا البصله وكنضغطوا عليها مزيان حتى غادي تخرج لنا الماء اللي فيها كامل، لان الغرض ديالنا حنا هو الماء ديال البصله. هاد الطريقه اللي هي مختصره احسن من انك تبقاي تحكي في البصله، يعني ديرها في الميكسور دغيا دغيا. كنحاول دائما نختصر المراحل. كما كتشوفوا البنات فانا بدلت المعلقه اللي كنت كنعصر بها البصله، لان هذيك المعلقه يعني ما حسيتش براسي محكمه فيها. كيف ما قلت لكم يعني ما بغيتش نضيع هذاك الماء ديال البصله، لانه هو اللي محتاجين به. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الماء ديال البصله اللي تحصلنا عليه من هذيك البصله كيف ما قلت لكم متوسطه الحجم. من بعد غادي نزيدوا واحد الاضافه. كما قلت لكم وصفه راه فيها فقط هاد المكونين جوج، اضافه اللي هي العسل. الا كان توفر عندكم العسل الحر كان افضل، ولا كان عندكم غير العسل العادي كذلك ماشي مشكل. الاهم هو اننا نحليو الوصفه باش حتى الوليدات الصغار يعني يقدروا يزعموا عليها ويشربوها. كما شفتوا في اول فيديو فانا بينت لكم الابن ديالي اعطيته الوصفه، يعني قدر يشربها يعني عادي، ماشي شي حاجه اللي صعيبه يعني مذاقها مجهد بزاف، يعني ممكن انهم يشربوها. صافي كنخلط هاد البصله والعسل، خاصنا ضروري نخلطو مزيان حتى كيتجانسوا العناصر، ما يبقاش العسل في جهه ويعني والماء ديال البصله في جهه.
بالاضافه اننا ملي كنوضعوا العسل كيولي القوام ديالها اللي كيولي خاتر فحال السيرو اللي كنشريو يعني من الفرماسيان. يعني كتكون القوام ديالها يعني سهل اننا نعطيو الوليدات هكا في المعلقه، وحتى حنايا الكبار كيف ما قلت لكم راها مفيده للكبار والصغار. شوفوا القوام ديالها كيفاش كيجي. صراحه وصفه اقتصاديه 100%، وسهله، والكل ممكن انه يجربها، وغادي تهنينا بزاف من هاد النزلات البرديه اللي كل شيء يعني عانى منها بدون استثناء. بالنسبه للطريقه ديال استعمال هاد الوصفه هي انك تاخدي معلقه في يعني في الصباح على الريق قبل ما تفطروا، تاخدوا هذيك المعلقه عاد من بعد تفطري، وبالشفاء العاجل ان شاء الله لكل واحد عنده هاد المشكله هذه. وهنايا ختمت معكم كذلك بان الابن ديالي كيشربها وهو فرحان، ما كاينش مشكل. ما تنساوش لايكاتكم وتعاليقكم الزوينه. باي باي، مع فيديو قادم.